السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيد مبارك سعيد ومرحبا بكم في الفيديو ديال اليوم. بالنسبة للمواضيع اللي غنتكلموا عليها هي مواضيع مختلفة. غادي نتكلموا على السنة بيضاء بالنسبة لأصحاب بارتي تايفا أو المقاولون. غادي نتكلموا على الفاوشر سكولا لهاد السنة، ومعلومات مهمة على الناس اللي غادي يقدموا طلب ستي ترينتا. واخيرا غادي نتكلموا على فتح ايطاليا او اللي بروبوستي او الاقتراحات اللي دايره المعارضه باش يكون يعني فتح مجموعه من القطاعات ابتداء من الاسبوع الماجي. بالنسبه للسنه البيضاء لاوتونومي، هذه المساله كانت جات في قانون الماليه ديال 2021، وفي هذا القوانين الأخيرة ديال الحكومة الجديدة ديال ماريو دراغي زادوا في المبلغ اللي كانت تحدد في قانون الميزانية اللي كانت دارته الحكومة ديال كونتي. هذا المبلغ اللي حدوه باش يساعدوا الناس اللي كيخدموا بارتي تايفا او القطاعات اللي كتخدم القطاعات الحرة، يعني الناس اللي كيديروا اعمال حرة واللي هما يضروا اكثر في هاد الفترة ديال الكوفيد. لهذا قرروا انه يديروها سنة بيضاء، يعني الاعفاء من الضرائب او يكونتريبوتي اللي كيفيرسي او اللي كيخلص اي واحد خدام يعني او تيعمل عمل حر تيفيرسيها اللي يمس كل سنه ملي كيدير لا ديكلاراسيون دي ريديتي او لونيكو. بالنسبه لهاد المساله فماشي كل شيء معفي، ولكن كاين شرط وهو الكالو ديال الفاتورات، يعني دائما داك الشرط اللي كيديروه او اللي داروه حتى بالنسبه للمساعدات اللي استافدوا منها او اللي غادي يستافدوا منها العمال الأحرار أو العمال المستقلون. طبعا غادي يستافدوا العمال المستقلون اللي مسجلين باليمس يعني في كاسا يمس، وحتى دوك لي بروفيسيونيستي اللي مسجلين في لي كاسي بريفاتي. بالنسبه اللي في حاله ان المبلغ ما كفاش لجميع العمال، فاليمس غدير يعني تسهيلات او غتنقص من يكونتريبوتي اللي خص اي واحد يدفع خلال السنه. وهذه المسألة ما غتكونش اوتوماتيكي، يعني الشخص اللي عنده الشرط وبغى يستافد فخصو يقدم الطلب قبل من 31/7/2021. يعني الطلب غيتقدم عن طريق الكوميرشاليستا من الأحسن فين كيدير الواحد لونيكو أو أي شخص كيقدم لي ديكلاراسيون دي ريديتي. بالنسبة لبروفيسيونيستي اوردينيزي بحال المحاميون أو أطباء فعندهم الحق أنهم يقدموا الطلب قبل من 31 شهر 10، يعني 31 أكتوبر. وهذه هي السنة اللي سموها السنة البيضاء أو العنو بيانكو بالنسبة للبروفيسيونيستي أو لأوتونومي. ودائما في موضوع لي ديكلاراسيون دي ريديتي، فبالنسبه للعمال او الاجيرين او لي ديبيندنتي اللي كيقدموا او اللي كيعملوا ساتي ترينتا، فخصهم يعرفوا ان هاد السنه تغيرت بعض الاشياء، خاصه بالنسبه للناس او الاسر اللي غاديين يعملوها في هاد الشهور، يعني اما شهر 6 او شهر 7، باش ما يمشوش حتى لتمايا ويعاودوا راجعين. او كاين في بعض الحالات ان داك السيد او داك السيده اللي غدير لك ساتي ترينتا ما كتلقاش بعض الوثائق ما كتدخلهمش، خاصه لي سبيزي. فبالنسبه للجديد ديال هاد السنه هو هاد المساله خرجت جا عام الاول، ولكن اجلوها وداروها هاد العام، وكنت ذكرتها في فيديوهات سابقه. فبالنسبه للسبيزي او الاشياء اللي اي واحد بغى يستافد عليها من لي ديتراتسيوني، كاينين مجموعه من الاشياء او المصاريف اللي كنعملوها خلال السنه وكتعطينا الحق اننا نستافدوا من 19% بحال اون ديتراتسيوني او كينقصوها من الضرائب اللي دفع العامل خلال السنه. فبالنسبه لهذه المساله الجديده وهن ان اي حاجه تخلصات او كانت مخلصه في هذه الاشياء اللي غنستافدوا من عليها من لي ديتراتسيوني خاصها تكون مخلصه بطريقه تراتشابل، يعني كتكون
خاصها تكون مخلصه اما بالبنكومات كارتا دي كريديتو او بونيفيكو او اسينيو. اشنا هي المسائل اللي نقدروا نستافدوا منها او نستافدوا عليها وخا مخلصينها نقديا؟ هي الدواء، يعني لي سكونتريني اللي كتكونوا عندنا او كنكونوا شارين الدواء خلال السنه اللي فاتت، وعندنا حتى التيكات بالنسبه للناس اللي كيخلصوا التيكات، لان التيكات كتخلص في المستشفى اللي هي اداره عموميه، وخا خلصناها بالفلوس فكدوز، يعني كنقدروا نستافدوا. اما بالنسبه للفاتوره او الاشياء او لي سكونتريني او اي حاجه شريناها من يعني اماكن خاصه وكنا مخلصينها نقديا، فما غدوش في 730، فضروري نكونوا مخلصينها بهذه الطرق اللي ذكرت، خاصه البنكومات. وفي حاله ان كنا مخلصين بنكومات او كارتا دي كريديتو تكون لا ريتشيفوتا يكون لو سكونترينو او لا فاتوره، وتكون حتى لا ريتشيفوتا ديال البنكومات. في حاله ان ما كانش عندنا لا ريتشيفوتا ديال البنكومات، لان اغلبيه يلوحها ما كتبقاش عنده، فتمشي لستراتو كونتو ديال الحساب ديالك وكتصور داك السطر اللي فيه داك المبلغ النهار اللي خرج فيه، لان كنعرفوا في السكونتري ولا فاتوره كتكون كيكون التاريخ، فلهذا كان التاريخ ديال اللي في الحساب مطابق مع التاريخ ديال لا فاتوره، فكتقدر تستافد في 730. اما بالنسبه للفاوشر سكولا فبدا البارح يعني 11 شهر 5. هاد الفاوشر كيكون كل سنه كتخرجوا لا ريجوني. هنايا كيف كتشوفوا لا ريجوني بيمونتي. اشنا هو هاد الفاوشر سكولا؟ هو واحد المبلغ اللي كتعطيه لا ريجوني الاسر اللي عندها اطفال في سن التمدرس، يعني اللي كيكونوا حتى كيقراو حتى الباك، لان كنعرفوا من بعد الجامعه كيكونوا منح يعني خاصه وعندها شروط اخرى. بالنسبه للناس اللي بغاو يستافدوا او يديروا الطلب ديال الفاوشر، كي قلت بالنسبه للاطفال من السكولا ماتيرنا حتى السوبريور، يعني حتى السنه ديال البكالوريا، هاد المبلغ كتحدو لا ريجوني على حسب ليزي. قد ما كان ليزي هابط قد ما كيكون المبلغ طالع، وقد ما كان اكثر من طفل في الاسره كيكون المبلغ اكثر على حسب عدد الاطفال. يعني كل طفل كياخذ او كتحدد ليه لا ريجوني واحد المبلغ. في كتستعملوا هذا الفاوشر كنستعملوه اما باش نشريو الكتوبه بالنسبه للابناء او الاطفال او التلاميذ اللي كيستعملوا المواصلات العموميه، يعني الحافله بالنسبه للادوات المدرسيه. وكاين نوع اخر من الفاوشر، هما كاينين جوج الانواع. النوع الاخر هو اللي نقدروا نشرو به الوسائل التكنولوجيه، طابلات، كمبيوتر، يعني كل ما هو عنده علاقه بالتكنولوجيا. لهذا فبالنسبه للناس اللي كيهمهم الامر المسائل ديال التكنولوجيا، فملي يبغوا يعمروا الطلب يتختاروا يعني الطلب او في الموقع كاينين جوج الاختيارات. الاختيار الاول كي قلت هو اللي خاص بالكتب والادوات المدرسيه، والاختيار الثاني كيتعلق بالوسائل او الادوات التكنولوجيه. كي قلت بالنسبه للطلب غادي بدا البارح 11/5 الى 18 شهر 6، يعني 18 جونيو 18 جونيو. شنو هي اول مساله اللي خص اي واحد بغى يدير الطلب تكون عنده هو ليزي يكون الجورنات ديال 2021 لو سبيد، باش بالنسبه للناس اللي غيعملوا الطلب وحدهم. اما الناس اللي كيتوجهوا للكاف يقدروا يعملوه في بعض لي كاف، ماشي كلشي لي كاف كيديروا الطلب. وعندنا اخر حاجه اللي كنت شرحتها في فيديو سابق، وهو لا بياتافورما او الموقع الجديد باش دير فيه الطلب. كنعرفوا ان لا ريجوني بيمونتي غيرت الموقع، مبقاش كيدار مباشره على الموقع ديال لا ريجوني، ولكن دارت واحد لا بياتافورما اللي خاص اي واحد يدخل ليها بلا سبيد ويتسجل فيها ومن بعد يعمل الطلب. كاين دائما على الموقع او على لاباج اللي فيها اللي كتكلم على هذه المساله ديال الفاوشر، كي كتشوفوا هنايا على الفيديو كاين فيديو اللي تيبين لك او تيوريكم الطريقه باش تدخلوا وتعملوا الطلب. لا بغيتوني ان ندير لكم هذا الفيديو
ونوريكم كيفاش تدخلوا في البلاتفورمه الجديده. خلوها ليا في تحت الفيديو في خانه التعاليق. بالنسبة للمسألة الأخرى وهي فتح إيطاليا، يعني كنعرفوا أن دابا كاينة أغلبية المناطق هي في عندها اللون الأصفر، ولكن الأغلبية في البرلمان كتضغط على رئيس الحكومة ماريو دراغي باش يحل يعني نهائيا باش يحلوا جميع القطاعات. كنعرفوا دابا في الزون تاع حالين المطاعم والمقاهي، ولكن كيقدروا الناس يجلسوا غير برا يعني في الهواء الطلق. وكاين المساله الاخرى هي ديال الحجر الصحي، ماشي الحجر الصحي، الحظر التجول اللي كنعرفوا كاين من 5 حتى 10 الليل. فالمعارضه كتطلب انها تمدد في هذا حظر التجول من 10 وتوصلوا حتى ل 11 ولا 12. هي اوليا غالبا غادي يكون حتى ل 11 الليل، لان هذه المساله باقي ما قررش فيها رئيس الحكومه. هذه غير مناقشه لكل واحد في المعارضه كي يعمل اقتراح، خاصه لا ليغا ولا ديسترا، وغتعرف هذه المسائل او القرار في اخر الاسبوع. كنعرفوا في اخر اي اسبوع كتكون دوك الاحصائيات، وعلى هذا الحساب الاحصائيات وعلى حسب الحالات كيقرروا يعني قرارات او كيجيو بقرارات جديده اللي كتبدا من يوم الاثنين اللي من بعد. ولكن في هذه المساله كاين وزير ديال الصحه اللي تيقول ان خاص يكون يعني نحلو بشويه بشويه، يعني باش بنادم يكون باش ياخذوا الحذر من الفتح او فتح كل القطاعات بشكل شامل. ولكن قالك غنتسناو على الاقل الدار واحد 30 مليون ديال الناس او ديال السكان ديال ايطاليا يكونوا دايرين التلقيح. في هذيك الحاله غادي يديروا بحال غران بريطانيا او بحال الانجليز اللي دابا حلوا تقريبا جميع المحلات وبدات يعني الحياه عاديه، حتى اللي مسكرين حيدوهم على برا، يعني كيداروا غير في المكان او الاماكن اللي مسدوده او مغلوقه. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من الموضوع ديال اليوم. نتلاقاو ان شاء الله في موضوع جديد وفي قضيه جديده تهم الهجره والمهاجرين. بالنسبه للاسئله ديالكم في هذه المواضيع او في مواضيع اخرى خلوها تحت الفيديو، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. وتحيه طيبه وشكرا على المتابعه.